Azul ameqqran afkar a win iheddṛen lhedṛa-agi, kra n wanda yella. Ass-agi aql-aɣ 16 octobre 2021. Azekka l 17 octobre 1961. Ça fait 60 ans. Le 16 octobre 2021, ça fait 33 mois. 33 شهر aya. قميدي عدن وماني اسماضن سدوقسند اكو تمورث القبايل تقبيليين. إذا شدنا ربح 33 شهر ياكي. الحبوسة نيتشورن يقادي ساعش قران سند شردينين وردني بنو راسين الدوكان على الغم السوق. الحبوسة نيتشورن ننغى أين دين غيموسن قد بحور تسدونا دارت سبحان دار عايشنا في منسناتشن أدخل من طرون كده دفن شطو على الحق موسن قد بحور. إيه توران القبيلة قبيليين تو غادي نرفير ونزميران نوغاد خاص نبغى نوغاد العيب في الله. إويدي لان قد حبسن بكرا حسبن إويدي يموسن قد بحورن بكرا دينين. إيه ذا شي قلاقا سلاق ثالوف. أما السلحدي عدان السلحدي عدان أفتيني فرد خل معاك أجيان أكني قال مولودي عزوغن أتذكر بس الخيرس بياغي المولودي عزوغن يقال داول يلتي كت حسيس غس مراديني أدخل مغان بوتيت أناليز. إيه حسن فالونسيان الساقين أدهضر غفس الحدي عدان روحو سياقيك فالونسيان الميز الباريان ألا مارش يخدمن لي اسوسياسيون لي كوليكتيف إي ويجي أصحاب الماكن كين قيمة غدواكيا شوف لو كاميون طلايا قرغاشين الماك قبيلي ميدا شو يا وتظرم تسيكل تمزورس فرحة يعني سواني عدان السلحدي عدانا من يعاون دو فرح غرس كدبا ولكن ديني قبان أرغوارين كي وفي القبايل المصريين القبايل لاسيرين سوريا القبايل الليبيين القبايل المروك القبايل نتوانسة من تونس القبايل وفي القبايل اقهدرنا كمن كي وين دوك تيجي وإذا كني نظن القبايل اللي نظن نوسن فيهم غير ميم ذا شي هدرن ظرام ذا شي بغاتي ديني غدا يموسن فيهم غير ذا شي هدرن سوريا مصري مروكان الليبيان ظرام بلي وسن تفهم مرا ولا ما تكون وين ولكن كي وسن فيهم غير طلع كان يباني السيدة كني ولات زرق بيني اللي أنا كنا المويون ريان لافريك وفي مغرش يهدرن صغا روحو دارت كينو أرسات. إيه يعني هذا شي خدمنا كني تورا الخوف الحق ديال الخوف تورا غور من الخبر باللي قلت 16 فيفري 2019 إدي عدامو فيديو نيقوامان يسماضن الناس إدي كان قلا فيديو السكويد الغشيم الفيرماني ثم قرانت ما
لو كان ماشي صحاب نخرطا سنتسرغ دايما برافو شابو تمير أنا غاش نخرطا تمير تم قران إدي الساكوينة كل فيرمانيا تم قران ديوغو الساكوين زيد كان دور الروندين داك وغان داك أروين دينا غاش نخرطا هي صافي 33 شهر يا كيني إلا راندينا أطاس الحوايج كثر أطاس الحوايج يفيدني ونزمران وغادر فيها ونسار الدروا ويدي الرشن غيموت نقل بحور الرشن غير قازن إلا نقل الحبوس الخداث الرشن غيموت إلا نقل الحبوس يتشور الحبوس وإذا قاري هي بنرنا كور خورسن ناغتني دن الصوفة ويدي يموتن ونزميراتني النار أثني رحم ربي زي ردنيني إيه الخوف راون ديني غاشو غار تجوف لي زاسوسياسيون ني خدمنا كن شربة مسمنين شربة بوغ توس عشفانين شريلا لاسوسياسيون الزنوزية المقروض أغروم سكسو لي كوليكتيف لا لي كوليكتيف وذاك فرن وقلبي ذاك نسانا كنزيك تكات تسرفيس لي فافاس لي غسيدين البيتياس لي فلان لي غيندين أكو زيك ذا كنت كان ونوقي معاك الخوف خطر زيك سورة تعقلم تمورث القبائل ميم سالو في غينيا محسوب صحاب الفير من نقطة قرانت هاديني غيس مثال خطر بالك لاني قاذا ريدتنا انا تواسيني نقوشون انت الفير ما يجي في دركا ومغارقيا مع الجزائر ننزيك تم قرانت كيما قال الجزائر بالك ديال اسنعي ودي السم الحصون الكابيلية تقيم ان ريبوبليك نبنو انا ريبوبليك الحق نصح الكابيلي إيه تكمل في الخوف إذا اثنين دان خاطر 33 شهر ياكي سلا ثالوف تدي كرنك خراطة سيكل تاقي ثالوف نيسي يوغان ويجيني ثالوف تاقيني ضرانا كاقيني وقمي قانا كاقيتورا الغشو قدر فلاس الزيمور خاطر داش يبغى يخدم يبغى هذا السير ذوك تامور نسن بلو تشجرة كي قالني تغيمانا كن الشهر بلا الماكلة غادي تكارنا كنا في 3 الصباح هادشن الويدا كني تروح انا كن 50 بردان دكواس الجامع زردو ويدا كني خدمنا كن نيميرو تبركانت ذاكي نيميرو ويدا كني يبانو بريدان سناكو إيه على طاليين قل غاشي يجي شبحان تمور ثاقي لي كاثوليك قالنا سان كنا حوايجارا ويجيني ما بغا كنديرين داكي لقد تروحونا ليكليز منين خدات نسا لقد كسنتاكو حوايا كاكي غادي سنت الميني جي باكين مالانت نعمولاش زيمور يسال قداش ديقار إيه ناوي لكن يسونا الطاس الكسرة تكسن 80% وقيلا يزمل حاجة 80% قل غشيت الفيرماني ثم قران تتعيشن دقيق فرنسا سان دوبل ناسيوناليتي سان ميم اللي قدي سان حشل ناسيوناليتي فرنسي أكني والسورينا خاطر وقينا أنا ناس إذا خاغ داوي شحال القرونية مثل الدارومي مثل الفرنسيس وقبيلة مثل كان 20 سنة ناغ 40 سنة ناغ 100 سنة قال فيري يسوغال الدارومي خاطر إذا خاغ داوي السيرتيفيكا
ضارو مثل عدن 200 سنة قال فيه 300 سنة ونا ضارو من الصح نعم ولا اشتالو فتاق رومينا كيبويقي يوغانا كذا رومين تورا صافي 20 سنة يا 10 سنين يا 40 سنة يا ميم 60 سنة يا وتيكينا يانا خاصة ندير دارومي كديننا تلترا كروز ميك تلترا كالقديك الشعر وقرويك حتى جو في قوينا كني قرقتي شحال تقلت إلا فيديو إلا يوني قوس ساعتي بكيت أي ناس تسوي على السوق تزنزق السوق يقويت يقول السوق يتعقير الناس هي أتساغمتي بكيت تاقينو تصدق القلبة مسوقنا رانا أنا ثاني يبان فول ميس تصدق القلبة يبان فول ميس ذا غنساوي كيا إقرانا كني ما نسنزك تصنف فيهم مصوغ أشحال ياكي 33 شهر ياكي ينقزن ذا الخالد تروحون دا لا ريبوبليك ستالينغراد تعقيضن بلي في الحق أجيدي ديالنا قيت موت الكثار ديك سنقول ساعنا كناسيوناليتي فرونسيين وتروحون راك قالنا شمو فون كي ضارومي ويخضايي ويقي لي زالجاريان نكي ضارومي الحقد يغيك زيمور ديم دوكاليس فيليب دوفيلييه روبير مينا برايس تورتوفون دوبونيون مارين سانياس مازن تسرايو غادا ذا البريزيدنت موسى جير عندها سنخوف يخليد فلا سنخوف زينو فرو يرنا الصح ماشي ذي كتاب أم كان نخدم هاد جا نعقض روح نجمع نشرقون ديال لوساسياسيون أم تليفونين اسوسياسيون زلابية وين المقروض وين سكسو وين تمسمنين وين تعسفانين وين فلفل وين الخاوي ليزاسوسياسيون كوسعة وين البارفان وين اللبسة أكو تشوردوني ليزاسوسياسيون أنا لي كوليكتيف نيدا غني يالي وندا شوت كوليكتيف انكي واش مسلي قاروس كوليكتيف سيتو ام تليفوني انا كوكارسان نانسيه غنخدم لا مارش من مي غتخدم للديس اكتوبر اي كيما تطريق على الفيسبوك كاينين اسلي غاسي فرحاتي مزيران لماك عشان ماك ناسي هيميا ذي القبيلة كورا دي فغان نزمر نفكا فوزات نعيون ناسي ها ديري غدينا زي فيك روح لماك يقول غادينا وفيق يقال ساعة تيكيا تشبحانين يا نطيل سيدي عشبن شبحان أرستاتا كويا وذاك القبايل يمثل غير ماذا شي تهدرن فهم غسن ما جوي ذاك نارني دي قوينا كان أكو درابوني مزيرن هاي مزيرنا كاينين هذا في الدنيا كان وفي غديني مصريان الجزائريين الليبيين المروك التوانسة أكو مزيرن même les Kurdistan des Mazirans, les Kurdistan des Mazirans, قوينت العادة مني كيف هي غير قبايل هي قدنا هكاكا كويس إلا الصح الزكس لو كان ديو فيها 50,000 نتقارنا كان 50,000 القبايلة دي فرناس لحد عدان سيدي غا كويس سيهنا غا كويس
تيقين ساعات البوا تيقين ساعات أنا نوزن ما من النفس قلت لنا مصريين لي سيريان لي ليبيان مروكين توانسة ما نكونين تيكيزك سميت تاقي إلا قتيلي النيقس تاقي إلا قتيلي النيقس تينا غتيلي الدواس مكسويح تاقي وإذا قال ديالي غسلحد تينا العالم اللي مازال سينو إذا قال ديالي غسلحد العالم ما تبغى أدا نصوف غسرة والنغ نحبس لنا غا الحق اللي فاضي يتكاك تموت القبايل وإذا قراو قبايليني غايديرو حنا كان سلعدا مني غي مزيران مازال سمرا سيدي الدولة الحق كراكوان ثلا العلاماكي أتيلي الدواس تينا غي مزيران قلا ميرياس النغ علقن تيسناد قليزي كل النغ تنعلق يسناد ميسورا الترنوغ اللي ويداك اللي نديرو حنا كان سلعدا مني مزيران أثناء نوغال سنة لي تيليفزيواتني يوث الذين يانا تروح حاشا الغشينس تروح حاشا ويداك اللي ديقونا كان العدامي مزيران غير تروح جامي السكند العداماكي ثلاثين النظنين سيني لنا كان قلوند سينا ود سكين ولاد يونك تورا يا نادا سيني ما نتسدو بلي أنا عقاضة بلي غاد ناوي الحورية قل فرماكي تم قرانت ناك تموت القبايل لا تسنات التلفزيون هادي اللي عندنا سينا لما كنت زري غار وتساعي غار ساعة البرمجي مي غار يضوتي تتف غار وتساعي غار دونك وزري غار ما تسكن لي زيماج النغل العالم هو كيم بلا شكل راه تسكن ميسنا لي تلفزيوني بربر تيفي المغربية سورو من بلي ماشي سنا لي تلفزيون راه ربينا الغشل تاع الغشل القبايل راه سناس مغرن لوغ انتيليكتوال لوغ النيفو بوليتيك لوغ النيفو تسرسيت ماشي سنا لي تلفزيون راه سيس مغرن إيه غاتسكيلغ في قاد يخدم لي فيديو ياكي أتسكيلغ في مغناسن لماك دقسيسن يعطيسن الصحة سنن دا شتقار تسوغل غسن منداد سل غسن أما الناس أما دار سقينيا ما دوير دقسيسن يسماون زمر ما دا يتعفهم وشفو غير مليحة في يسماون مي سنن دا شد هدرن ثان مات في اللون إيه زرام السلحدي عدان وإذا كني ديقوينا كنوك العالم إمازيران زي الخوف نيغيك زيمور لا دروات يقاد يسنن داش المعنى تسرتي يقاد يسنن داش المعنى لا ديمقراطية تمورث العالم أباتا قندي ما نسند ناري وغانيوك بزين أرور نند بلي نكوني إلا قتيلي تمورت النار حاشا وين يسعى كواغيز روميان عدن 300 سنة قاد فير أرور الكثرة قويدي أنا ثالوث القبايل تيقلتاكي تروحو على الفيرما تاع القرآن القبايل إلان داك فرنسا عطاس ديك السنة قلان قلي كونسيي مينيسيبال عطاس ديك السنة قلان سي ديزولو عطاس ديك السنة قلان نديرو مين وغنديرو مين تعرفش اني موا فرونسي نوتر بيي فرونسي سيني حدثونا وطلعنا روز ما ونسنا المريم وطلعنا الشعر نسن
وطلعنا راه تيجافيليني دكوينا كنا كويتيا سكواس تساوين تيجافيا تقلا غابين أشهر تروحونا راه الروما داوين أشهر ماشي كواس لحد تروحونا ألا كاتي تغلقي لي زيكليز أخي ميما كني وتبدلنا الموسم ميم تروحنا لي زيكليز تمديدن لي زيكليز خاطر اش كتسدرن ويثني دي برانيين زيترونجي خاطر هو سينا كاينين تما فرنسا ما كان كوني ويثني ناس اسبانيول طليان ان بيج ان بولوني ان يوغوسلاف تمديد نقول لحد الانجليز اكون وين عندي تروح قوس الجماعة إذا كي بغا يغيكزي مور سنيني هي كمور ثاقي وداش الجوامع ماغي ناس ثاقي وداش الجوامع لاني سنيني ناس ورا سانياس ماغي شالني ناس ثاقي كمور ثاقي وداش الجوامع فيليب دوفيلي ناس ثاقي وداش الجوامع عطاس زكسان سويدي قاقا أما دبرالي ديدون نتسارى يوغادا الناس نور باقيها قيت كان يمان نوان بات وغادم أتبدل ميم اسماون يقضى يسمني محمد وين أنا رشيد وين نحسنا كمين كي الكومباين كوماسير صار من الوقت في كوماسير 1971 كوماسير الكومبايا تسالسي الكوماسير ينيغ بلي غادي يدير الحق يقبوينو كتدار تقول ماينو قلا كومينينو رتو قبوينو عاوزة قول شحال ديون راهو دايرين مال السلم هادو كان الخدمة كان غيا وين هذا عداك الشرع ديالنا قبو وديسلين جوج ني أول تعرف قموش هو يقول لك نيك 40 سنة يقول لك أي زمن شتيتها وتقار غير أول تعرف نو ماشي إذا درينو أنفتورا عادي أنفتورا ذيك 71 ذيك ديني حسبت صافي 50 سنة ياكيني ذيك ديني إيه وإذا كان متسورا غاد حضر غورسن تورا هاي الشهر كميلا لا كريزاكين تسالسيس غير بارين الجزائر يفقدنا العقل أغرانا كويس لي زاسوسياسيون لي كوليكتيف أيا وانا المارشيت مي لو كان يتخمم شيطوح تيقدرو حماك سيدي سيلا قلبوا غتيجيد ما كيزرا مكسقران عندها توقيترس ويخلي مشما ما تغشني لماك وإذا دايما بانن مما الزاتي لنا كويا شبح دا ما نشبح نبني شبح كلش ما دويدا كني قلنا كني عوقنا درارن يرنا قوضان قارنا السن إلى بوليس يعطيكم الصحة مي جونتي ميضنا يسونسبر بيك لامور نونا لا بوليس سو غن من داس جونتي ميضنا ما قدر دينا لا ناسيون يسلسلا كرقور باقا ناس إلى بوليس يعطيكم الصحة يا مغرق الساقينة ويضبي عرم مليح يلوان إيه سكلتنا نينانان وما تغادمت أي تزين تلمارشنا ما نعود فرح قرم سونا فرحة ولكن تجزمية غفسين يتوقزما قميو فيغ القبايل مصر السورية الليبيان المروك تونس لي كوردستان سكلتنا نبغى فحش القبايل
حاشا القبايل إما صرغيون يقود ثا يقميتي دا فوق رويس ناغ يقود تم قران تنين أصغر بعيد يا قبيني من كي نزمرد ناوي كرا إيه ثورة شحال تكلتي دنيا يكزران باللي كثينا أين ديال الغش السيقي غاكو سالا نسكن الدونيس أتال كالاشنيكو في النو سمان باللي لي تورياليست نكوني غان لي تورياليست ساعة غتساعة تساقي إذ السلاح إنو تساقي مهدر غاكا تورا إذ السلاح إنو المدفع النغ الفيزيمترايوز النغ الكلاشنيكوف النغ تساقي كراكوان دا سلام إلا كراكوان دا إلا يواني فغد إلا قد يهضر إلا قد يني إلا قد يعقضان دا ضغوط إلا أكد السنين لعباسي دايا كدا اختي قيمن إيه القبائل قبائليين السومة مالو كان يديني من السومة تيجي غدايا زمر غنعقض سنين هي كذا يتسخنا كلماك أرسنتيد السومة يوثين إمازيان لاش هاكون يا وين أرسلنا إمازيان أرسم بد ساقي تموت القبائل كيقول اهدر الهدرة ياكي تساقي غدايداس تساقي إسراد يسكن سيني تساقي وزاري وقبايلي تموت بوان دايلا وزمور عند دايلا وخروب عند دايلا تزات يحبوبن تزات ما كان دايلا تسمر عند دايلا تسمر تسنى غي مزيان ضربوني مزيان وان دايلا تموت نتسمر بسكراكينا كويت السيدة علمني مزيان بغينا تخدمان مي تموت القبايل تزافي الساعة ذا زموري الساعة آخرو ذا شايا وين أدو خمارتينا تيداويغ بلا قدا قميني مونطان غرمال لا ناسيون ميمي روميني دي طلاين فرنسيين دي طلاين سنين ذاكي سين قومات سين الغشيات اللي تمارشاين ثلاثة ثلاثين نيرنين ألا الوقيلا سين غشو غلطان وزري غالا ويداك نيا أمكي يعني ويداك نيا كسين مدني زريغ كوين سينا 1933 العالم ني ضربونا 1933 كوين سين ورسحان ورنحشام داد حيالا دين الله تساقي سقانا كنيا ولاش الحشمات ولاش إذا من قود ما ونسن يعني وذاك ويسن ذي قسمتينيين ذي وهرانيين وزريقنا بسكراي وين الحصون ناخدي مصريين ولا نوثني ناخدي لي ليبيان دي سيريان ناخدي مروكيان وزريقنا الحصون كرا وين دي وين كاين عدمني مزيان وهدار غاري السل غاسنا ركمن سيدي غاسنا ركمن كني ما فيهم غير هدرنا كان إمي سيدي غير مي فاهمة باش يهدر الحاشا قادي ساعة تاقي ويجي تحسس غاسن سيدي غاسن وهاني دلي خسوه أفو كاميونيا ولا لما كيف اللي الطليقة الزات الفير صريقة كويت لا مارشني هاين دي اللعبة دي توحين خاطر ويدفني زرني داكي هذا سنين يغاو لا رومي سيما كرا كويني دي عقلنا كان كرا كويني ديالنا كان صحي تدحسن هذا سنة راسن ماف إن يعطيكم الصحة جرنا الويدي كوينا كتاكين إيدي وهاني إيدي غران يسنن الحصون اللي غي الكوارتيجني أرزات أكويا أندلان ويجي مطلع دار فيها هندينا مصريين لغة الغالوين كواري دي مصريين دي سيريان وداش القبايل
ولاش أراو القبايل ديالنا تمورت نساعنا كنا زمور تزات الخريف ولاش خاص تحس غاسن وفيهم غالاش يهدرن سورة بالك تمور القبايل وسعر طاس الغشينس ناخذ ويداكني أصلح ديديه دونا سيكلتنا ندو غالنا كستيكي غادو غاند القبايل تمور القبايل ضمع هكا ضمع الحصون وقبل غير الزرق يونس لعلمني مزيرا ناختينا نيرني لدغا سينا 1933 ويتي سينو طلي غاروك لعبنا ليرو طلي غاروك ما تيجي غير مزيرا زمرق بالك هذا سيني غامي روح ريت ساخاميك جريتها تعريشنا جريتها داخل صندوق وتدسوفو غالا تورا مازال وتدسوفو غالا تورا المدى سمارة تعلق ثاقيني داخل تغيوانينا كتمورت القبايل يلا ميريا قليزيكولا قلا بريفيكتور نبقى تيجي وزود البويرات بومرداس لا بريفكتورة تعلق تاقيني أترنوش إن الدواس فوالا إيه هاد السادة غاف تدارتي وقل ما تورا أسول ماينو تدارتي جيلودا إن شاء الله بغيغ مليح مليح هي تنجمعني يا الجماعة أمكرا ونا أنت دارت نسن أمكرا دار أنت دارت أرجلي فاسن نسن كويت والما ياللي وناسيني تدارت قلت كي غزكس إذا قد قمغ بلين تسات إذا قد يلي ووالي وإذا قد يلي القدي وإذا قد يكي غيسن إذا قد يني غوالي وتشكر النجمع أكن لنا والماء مشطوح مقوار الحصون قال يتجمع عنك 18 سنة هذا سوا إذا قد سيني إذا قد غرغن من دادي تدارت قينو أكن فغوت الدارت إذا قيا الجماعة إذا قد نجمعا أمطلن أرولن أروذ ما وناسين أمكرا نخدمي الدارت قيا النار خاطر تشكاسني هذا أول ذي لواكي ذا خاميو ذا دروميو تدارتيو ذا دواريو تمورتيو القبايل تمورتيو إذا قد تخمض هذا سياض ليش تخدمه؟ ليش راس خدمه؟ ليش راس خدمه؟ إذا شي تخدمه وسقرار هذا شي تخدم تدارتي ونا تمورتي ونا هذا هذا شي تخدم إذا قادين ليش تخدمه؟ ليش تخدمه؟ أمشي راس تخدمه بلا تونا بلا تشبح بلا تساوي القدر بلا تساوي القيمة يا تودرين يا العروش يا تمورة قدوني كامل بلادي شبح يسميس هادي بان يسميس إيه تنميرث ثم قرانت ما تيكلتا قيتورا وقيلا ما شادو غير غدا در غد قارخ كان تفاميل تنين زيك تسارتيث سورة هذا سنان فاكان قد هنا نسن زاين عيق 42 سنة زداخل كوخا مني سورة خويا عيق قليدة مغار ديرك 80 سنة الشارقي ماذا زكا 17 أكتوبر إذا قا نخمت داغني في قادي روحنا نخمم لا مارش وتقولنا ركوات خامين نسن داك الباري يتشيت نواسيف إيه زكي ميرا راسا الحق ودي قيدار يا نكس ويحنا يحسب يا ربي 54 262 ولاش قبايلي ولاش أرجز الفيرماني ثم قرانت يتشان البحوار إيقا روحنا دياهم بلادي 7 قسبليون قطليان
هكا تروحونا كثورة. هذا روح نزاخلت في الوكين ورتكين معنا تمتاتون قبريد أقبل هذا وضن. إيه أقبل 54 وسلي غير ولاش كلا الهستوريان دينا بلي روحا نيزيريا نروح لقبيل قدانق كتيك زيرت نا قوهران نا قلزير نا قفقيس روح نستفلوك بلاد الولا نموت قبريد. ما إلا كرا ستوريان إكزمرنا يديني هكا وإلا قلا فريدة قتي ديني نعمو شرمي اسمي وغدا وقاك دي قارنا كاكين كيد يماك يتمتاتني يرقزنا قلب حوار يتشور الحبوسنا دي قادي تخميما ما تشكنيك تخمم ويضنين دي قاديك ساعة أشارة دينين أنا تشور نتنق الحبوس. إيه تورا وغلسد سيكلتني راني باري أكل قبايل صريغ يندنيا كن دي مصريين دي سيريان خاطين ولكن دي قد سنين كن يزندنيا كن كستالين كراتا يقدر تروحنا لا ريبوبليك فغلطم قلا درس أثنتي كلتا غلطم قلي درابو أتا درابو أخدي السفغني إنحبسنا أتا درابو غير خدمن تمورس القبايل الدولة الحق تساقي ماشي تينا نيرنين إيهو غالس دارو بري تيكلت نيرنين تيكلت نيرنين هاد صوبغنا الباري وبغا إن شاء الله وزار غاري مصريين نغي سيرياني نغي تونسيين نغي مروكيين غير دياوين إذا عدا مني مازال هذا سنيني مازال اسمالاي بالدواقية أتيدي تينا الدواس أتيدي ثقي النيقس السنة قبله بلا سيناوينا بصح تقبل. إيه عاودي نغتن ميت أتصل له دوري تسخسرا مي عفوتي ما دوي ذاك يوقظنا كني شحال نسناقيا تصنت غير ضاعو مين يونس اثنين حقد في اللسن سورة زين هني دي السكينة كنا رميد روحنا سلح دي عدان يا نسيني نعطيك صح وبوليس اسغس فر بقلا أمريكا يا بوليس الجونتين يالنا المات أرثكلت نيرنين إن شاء الله